مرحبا بكم معايا في قناه من جديد. جيتكم اليوم بواحد الوصفه اللي يمكننا نقدموها كوصفه عشاء، وهي كيش بالزيبينار، كيش بالسبانخ والديك الرومي المدخن. كنحتاجوا لهذه الوصفه هذه. اولا غنبداو بالمقادير ديال العجين. عندنا واحد 250 غرام ديال طحين الفورس، عندنا 125 غرام ديال الزبده، عندنا واحد البيضه كامله، عندنا واحد شويه ديال الملح والماء غير الضروره. الا احتاجينا غنضيفو، ما احتاجيناش غنكتفيو بالمقادير الاخرى. دابا ندوزو باش نصوبوا العجين. غندوزو نعجنوا هذيك العجينه. انا فضلت نديرها في هذا الروبو هذا كيسهل، ولكن نقدروا نعجنوها غير بيدينا، ماشي بالضروره نديروها في الروبو. تنديروا الطحين الاول، تنديروا عليه الزبده اللي بحراره المطبخ، وتنحركوهم هما في المرحله الاولى، ومن بعد ندوزو باش نضيفوا المقادير الاخرى. اول عجين بعد ما عجناه كنحصلوا عليه بهذه الطريقه هذه. ملي تنشوفوه بحال هكا تنعرفوا راه تعجن. دابا غندوزو نديروه في البلاستيك الغذائي وندخلوه واحد نصف ساعه للثلاجه. لازم تعرفوا على مقادير ديال الحشوه ديال الكيش اللي عندنا واحد الكميه ديال الزيبينار، هي غادي تهبط وغادي تقلال ملي غادي نديروها فوق العافيه. عندنا لاداند فومي، هاد الجامبون ديال لاداند فومي، وعندنا واحد الكميه ديال الفرماج احمر، وعندنا 3 البيضات، واحد البصله متوسطه ولا صغيره باش نضا، الملح والابزار والكريمه ديال الطبخ اللي غادي نخلطوها مع الفرماج والبيض. المقله ديالنا درنا فيها شويه الزيت وشويه الزبده. غنديروا فيها هاد البصيله ديالنا تشحر، غنتبلوا هاد البصل ديالنا بواحد شويه ديال الابزار والملح، ونضيفوا عليه ديك لي زيبينار اللي عندنا حتى هما يتشحروا مع هاد البصله. ضفنا الابزار، دابا غنضيفوا الملح ونضيفوا عليهم لي زيبينار. مزيان هذوك لي زيبينار باش ما يبقاش فيهم الماء. ملي تلقى فيهم الماء غادي يخسروا لنا العجين ديالنا. كما قلنا نشفروهم مزيان ونحطيو عليهم ونمشيو ندوزو باش نوجدوا العجين ديالنا. لما خلينا العجينه ديالتنا في الثلاجه واحد نص ساعه حتى ساعه الا ربع، تنخرجوها تنديروها هنا في الورق الزبده باش تجينا ساهله في الخدمه. صافي تندلكوها بهذا الشكل وغندوزو باش نقلبوها في هذا المول اللي عندنا. هي راه معجونه بالزبده، يعني ما غنحتاجوش نديرو، ما نحتاجوش ندلكو هذا، ما نحتاجوش ندهنو المول ديالنا. صافي كنقلبوها بهذه الطريقه هذه. ملي تنخدموها فوق ورق الزبده راه تجينا ساهله نحيدوها منها. دابا غنقادوها هكا مزيان ونعاودو ندخلوها واحد نص ساعه اخرى للثلاجه تتشد لينا في راسها. نتكوها بحال هكا بهاد الشوكه اللي عندنا بحال هكا باش ما تنفخش لينا في الفران مزيان كلها، ونعاودو ندخلوها للثلاجه ونعاودو نتلاقاو. بعد ما خلينا العجين ديالنا في الفران واحد نص ساعه، دابا غندوزو ندخلوه للفران على درجه حراره متوسطه واحد 180 درجه مده 20 دقيقه تقريبا، ما بين 15 حتى 20 دقيقه. العجينه ديالنا من الفران بعد ما طابت، دابا غادي ندوزو باش نعمروها. خدينا هاد 3 البيضات كنحطوهم شويه، نضيفو عليهم شويه الملح، شويه الملح وشويه الابزار. الان غنضيف عليهم شويه الفرماج، نديرو شويه ونخليو الباقي للتزيين. القشده ديالتنا
درنا تقريبا واحد 150 مليلتر ديال القشطه، نحركوها مزيان وندوزو نعمرو الكيش ديالنا. خلطت الخليط ديالي، درت فيه 3 البيضات كما وريتكم، مع واحد شويه ديال الفرماج محكوك، وخلينا شويه للتزيين، مع واحد 150 سنتيلتر ديال القشطه الطريه، وشويه د الملح وشويه د البزار. المهم صافي تنحركوهم هكا، وغندوزو باش نبداو نصوبو الكيش ديالنا. الاول غناخذوا هاد لي زيبينا اللي حضرناهم، غنسبقوهم هما الاولين بهذا الشكل هذا. هما كيكونوا عندنا كثارين، ولكن ها تيطيبوا تيقلالوا بزاف، ولكن انا تعمدت ما نديرش كميه كثيره، حيت كما تتعرفوا الدراري ماشي كلهم تيبغيو لي زيبلينار، يعني نديروا ليهم غير كميه بسيطه باش يتقبلوا من هذا الكيش هذا. دابا غندوزو باش نديرو عندنا داك لادان فومي حتى هو بحال هكذا. هو بطبيعه الحال تنكثروا شويه حيت الدراري تيبغيوه بحال هكا بهذا الشكل هذا. نوزعوه على الكيش ديالنا بحال هكا، ونزيدو نخويو هذيك الخليط اللي عندنا ديال البيض والفرماج والقشطه، وندخلوها للفران بعد ما نديرو عليها شويه الفرماج هكذا من الفوق، ونخليوها طيب ونعاودو نتلاقاو. بعد ما خرجنا من الفران تنخليوه تيتحمر بهذا الشكل هذا. صافي تنخرجوه من الفران وتنقدموه كيتكال ساخن بطبيعه الحال وبالصحه والعافيه. وكنعاود نطلب الناس اللي اول مره غيشوفوا القناه ديالي يشتركوا فيها ويخليو لي واحد لايك وفرجه ممتعه.